إنا سمعنا اقتنى شيئا عجاب، قالوا كلام لا يسر عن الحجاب، قالوا خياما ملقى فوق الرقاب، قالوا ظلاما حالكا بين السياب، قالوا التأخر والتخلف في النقاب، قالوا الرشاقة التطور في الغياب، نادوا بتحرير الفتاة وألفوا فيه الكتاب، رسموا طريقا للتبرج لا يضيع الشباب. يا أختنا هم ساقطون إلى الحضيض إلى التراب، يا أختنا هم سافلون بغيهم مثل الكلاب، يا أختنا هذا عوار الحاقدين من الذئاب، يا أختنا هذا نباح لا يؤثر في السحاب، يا أختنا صبرا تذوب بحبره كل الصعاب، يا أختنا أنت العفيفة والمصونة بالحجاب، يا أختنا فيك العزيمة والنزاهة والسواد، فالنار مثوى الظالمين لهم عقاب، والله يكشف ظلمهم يوم الحساب، والجنة المأوى ويا حسن المآب.